نقطة نقطة أفاوض، يعني صار عندهم ملل. آخر شيء الساعة 7 قال إحنا هذا الوقت كلش استغرقنا هواي، وبعد أنت هواي كسبت نقاط بالتفاوض، فأرجوك خلينا نوقع. قلت له جاهزين للتوقيع، فقط أكو نقطة واحدة نضيفها حتى نوقع. قال لي شنو؟ قلت له ما هو مصير طائراتنا المحجوزة بإيران والقطع البحرية اللي حجزتوها في شط العرب. انتفض الوزير الإيراني ووقف على حيله وبدأ يتكلم، ماكو طائرات، انت من 9 الصبح لحد الآن احنا يعني اخذت هواي نقاط، كسبت كل النقاط صارت لصالحك، انت ما جاي تراعي ضيافتنا، انت انا ظليت ساكت وهو كان واقف ويتحدث بعصبية. فباوعت عليه قلت له انت ليش عصبي؟ ما تسوى هاي الفقرة ما عجبتك نحذفها. قال لي اشكرك معالي الوزير. قلت له تفضل استريح، هاي الفقرة ما تعجبك نحذفها، احنا ما نجبرك عليها. اني باكر راح اطلع لك 21 سيارة رباعية الدفع، تاخذك انت والوفد تروحون الى كربلاء تزورون الامام الحسين. قال شكرا جزيلا. قلت له بعدها تروحون الى النجف تزورون الامام علي. قال لي اشكرك. قلت له بعدها نوديكم المطار النجف وترجعون لبلدكم، بلغ حكومتك ان الزياره فاشله. هاي النقطه اذا ما تنضاف ما يتوقع شيء، واحنا نكرمكم معززين مكرمين، وارجع لبلدك قول له زياره فاشله. قال لي انت تعرف شنو معنى زياره فاشله؟ قلت له شنو يعني؟ هاي الفقره اذا ما تضيفها للمحضر هذا لا يمكن ان اوقع عليه لو مهما تكون الاسباب.